تخيل معايا كده انك تدخل تسرق في امان وفجأة تلاقي نفسك محاصر، الخوف بقى في قلبك واللحظة اللي حسبتها سهلة قلبت عليك كابوس. ثواني قليلة كانت كفيلة تحول اللص من مسيطر لواحد بيجري ينقذ روحه. وفي 2023 وبالتحديد يوم 2 مايو في منطقة برونز باستراليا، كاميرات سيارة سجلت ست فجأة بتجري قدام عربية ماشية. السواق حاول يفرمل بسرعة لكن الست رمت نفسها على كبوت العربية وبعدين وقعت على الأرض. بعدها على طول واحد طلع من ورا العربية وجرى ناحية الست بسرعة. السواق حس إن الموضوع مش طبيعي وهرب بالعربية على طول وخاف إن دي تكون محاولة سرقة. بعد كده بلغ الشرطة والشرطة بدأت تحقق في الواقع على طول. في جزيرة باربادوس في الكاربي لصوص ركبوا مع سواق أجرة كأنها رحلة عادية. فجأة اللصوص صوبوا السلاح على السواق وطلبوا منه الفلوس، لكن بدل ما يستسلم السواق ضغط على البنزين بجنون وبدأ يزوغ بالعربية كده وكده بشكل مرعب. السرعة زادت والخطر زاد لحد ما اللصوص نفسهم بدأوا يصرخوا من الخوف. وساعتها السواق قال لهم بكل وضوح اضربوني بالنار. وفي الآخر وقف العربية والكل هرب منها في ثواني. وفي 2020 في مدينة ساندي سابرينغاز بولاية جورجيا 4 لصوص مسلحين اقتحموا متجر مجوهرات وبدأوا ياخدوا المجوهرات. في نفس اللحظة صاحب المتجر رجع بالصدفة من غير أي تردد، مسك اللي في إيده وهاجم اللصوص بنفسه وقدر يمسك واحد منهم ويسيطر عليه لحد ما الشرطة وصلت. ال3 التانيين هربوا لكن تم القبض عليهم بعد كده. هنا كاميرات المراقبة سجلت محاولة سرقة فاشلة داخل متجر موبايلات. سيدة دخلت المكان وحاولت تخوف البائع باستخدام صاعق كهربائي لكنها ما حسبتهاش صح. البائع رد بسرعة وواجهها ومنعها من تنفيذ السرقة. بعد كده الشرطة دخلت وتم القبض عليها، والتحقيق كشف إن السلاح اللي كان معاها مجرد لعبة. في نص النهار يوم 1 مايو 2022 في حي برونكس في مدينة نيويورك مجموعة لصوص اقتحموا متجر مجوهرات. استخدموا مطارق تقيلة لكسر الواجهة الزجاجية وسرقوا حوالي 10 سلاسل و15 قلادة ذهبية بقيمة 20,000 دولار. في هيوستن يوم 16 يناير 2023 لص مسلح اقترب من مكتب استقبال فندق وطلب من الموظفة المال لكنها ما استسلمتش وسحبت سلاحها المخفي بسرعة مما أجبر اللص على الهروب. The door. The door now. Okay. Okay. There it is.
coming. Thank you. I ain't playing with you. كان معاه شنطة ظهر فيها السلاح اللي استخدمه. الشرطة ومنظمة كرايم ستبورز عرضوا مكافأة $5000 مقابل أي معلومات توصلهم للقبض عليه. في مقهى فيتنام كاميرات المراقبة سجلت سرقة دراجة نارية بطريقة جريئة شوية. الراجل كان نايم على كنبة في منطقة جلوس خارجية، لكن اللص دخل بهدوء وسحب الدراجة المتوقفة جنبه من غير ما يحس بأي حاجة. السرقة تمت في ثواني والضحية فضل نايم وهو مش مدرك للي حصل، لكن فجأة حس بصوت الموتوسيكل وصحى وجرى ورا اللص. في هيوستن سنة 2018 كاميرات مطعم باربيغي سجلت سرقة غريبة شوية. لصوص اتلقبوا بلصوص الدودة الجشرية علشان طريقتهم الغريبة في الزحف على الأرض لتجنب اكتشاف الكاميرا. سرقوا أكتر من $400 نقدي كان بكشيش الموظفين. العملية كانت سريعة وغريبة والضحايا اكتشفوا السرقة بعد فوات الأوان. وهنا ارجع واقول لك قبل ما الفيديو يخلص، كل مشهد شفناه دلوقتي بيأكد حاجة واحدة بس: السرقة والطمع مش لعبة ونتيجتهم دايما سيئة للغادرين. أي لحظة طمع ممكن تكلفك حياتك، كرامتك أو حريتك. انت كمان خد بالك من كل خطوة واحمي نفسك وممتلكاتك وخلي ضميرك هو اللي يحكم على تصرفاتك. فكر دايما ربنا شايف كل حاجة ومحدش بيتظلم من ربنا، وكل واحد بيتحاسب على اللي هو عمله، والطمع والظلم ما بيجيبوا إلا الخراب. وطبعا هنا نكون وصلنا لآخر الفيديو، فانت لو لسه معايا لحد هنا فانت شخص مهتم. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو انت مهتم، واشوفكوا الفيديو الجاي ان شاء الله، وسلام.